كشفت وثائق استخبارية صادرة عن مكتب رئاسة الوزراء القطرية ومصنفة على أنها سرية أن قطر سعت خلال فترة تولي جماعة الإخوان حكم مصر عقب ثورة يناير 2011 التي أطاحت بالرئيس الأسبق حسني مبارك إلى فرض سيطرتها الشاملة على الاقتصاد المصري واستغلال الوضع الداخلي لتنفيذ أجندة تضمن استغلال نفوذ مصر في أفريقيا لبسط نفوذها هي في بلدان أخرى. وتبين الوثائق أن قطر سعت إلى إغراق الاقتصاد المصري بالديون لصالح الدوحة بالتعاون مع تنظيم الإخوان الذي بسط سيطرته على الحياة السياسية في مصر بعد فوزه بأغلبية مقاعد البرلمان نهاية عام 2011 ثم بفوز مرشحه محمد مرسي برئاسة الدولة منتصف 2012. وتتضمن الوثائق محاضر اجتماع بين الحكومة القطرية والحكومة الإخوانية في عهد محمد مرسي جعل قطر المقرض الأكبر لمصر مع منحها حق الاستثمار في حرم مطار القاهرة الدولي وتأجير جزء من المطار للخطوط القطرية ومنح تصريح لأي طائرة قطرية لعبور الأجواء المصرية خلال ساعة واحدة فقط من طلب ذلك. كما تتطرق محاضر الاجتماع إلى منح شركة الديار القطرية حق الاستثمار في مصر وإنهاء كل العوائق أمامها وأيضا تمديد فترة إنجاز مشروعها في مصر إلى 12 عاما بدلا من 8 أعوام. وتظهر الوثائق أن قطر تفعل مع حكومة الإخوان على السيطرة على قطاع الحديد عبر إنشاء شركة قطر ستيل للحديد إضافة إلى إنشاء محطة كهرباء تكون طاقتها الإنتاجية ما بين 500 إلى 1000 ميجا وات ولكن مع شرط وحيد هو حصر كل إنتاجها من الكهرباء لتغذية المشاريع القطرية شرق التفريعة قرب مدينة بورسعيد المصرية إضافة إلى إقامة منطقة صناعية قطرية ومحطة كهرباء قطرية وقرية لوجستيه متكاملة. كما خططت قطر للسيطرة على القطاع السياحي المصري عبر إنشاء مدينة سياحية متكاملة ومرسى سياحي وقرية لوجستيه متكاملة. ويظهر محضر أحد الاجتماعات أن رئيس وزراء قطر حمد بن جاسم بن جبريل ثاني طرح على مرسى تقديم قروض بقيمة 10-20 مليار جنيه مصري حوالي 2-5 مليارات دولار بأسعار الصرف وقتها. وعند استفسار مرسى عن اختيار الجنيه المصري ليكون عملة الإيداع بدلا من الدولار قال رئيس الوزراء القطري إن ذلك يرجع إلى أن الفائدة عالية على القروض بالجنيه المصري وهو ما لم يعترض عليه الرئيس الإخواني الذي أكمل الحديث في الاجتماع دون التوقف عند هذه النقطة نهائي.